السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ ام يوسف ياسمين وفي فيديو جديد. كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الطريقة رائعة وبسيطة ولكن فعاله للقضاء على حشرة البق. كيف كتعرفوا ان حشرة البق صعيب التخلص منها، ولكن اليوم غنشارك معكم تجربتي مع هذه الحشرة واللي كانت كتعاني منها الاخت ديالي في المنزل ديالها مده طويلة، واللي جربات العديد من الطرق ولكن بلا نتيجة. نهار جربنا هذا المنتوج قضينا عليه بمرة. بلا ما نطول عليكم، المنتوج هو هذا سانيكروا ديال الورد او منظف الارض. كتاخديه وكديريه في بخاخ وكترشي به الاماكن اللي كيتواجد فيها هاد الحشرة، في الصالون ولا في بيت النعاس. صافي كترشي به مزيان الاماكن كلها، وغادي تلاحظي بانه كيموت. غادي تكرري هذه العملية 2 حتى 3 المرات باش تقضي عليه نهائيا. كنتمنى الفيديو اليوم وفكره اليوم تنال اعجابكم وتكون مفيدة لكم. ولا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة فما تنساوش الاشتراك وبارطاجيو الفيديو مع العائلة والاصدقاء باش تعم الفائدة. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. خليتكم على خير.